كده انا خلصت الطابلون اهوت. زرعت الطابلون ده كله سلك من جوه وصبيت عليه فبر نفس خامة الطابلون. طابلون اكسين، طابلون ناشف، لو ما تزرعلوش كده السلك وتصب عليه فبر هيكسر تاني. بعد كده طبعا هيتشد جلد ما يبانش فيه اي حاجه طبعا، يعني شد جلد المسافه دي كلها عند اي حد سروجي يتشد جلد. كده انا خلصت الطابلون، كل الشغل اللي في الطابلون اتعمل اهو. حسام ممدوح، مسكن الري، عماري المهندسين. طبعا الطابلون لو يتحل عشان يتلحم من جوه كله هيتفرفت، ان الطابلون خامه ناشفه جدا جدا يعني. حسام ممدوح، مسكن الري، عماري المهندسين، 010 28 79 88 لحام جميع انواع الاكسدامات والمرايات وتلميع الفوانيس. حسام ممدوح.